الله. نوال تسأل وأمين يجيب. أخي رغيب كيف حالك؟ نشكرك على ما تقدمه لنا من نصائح وتوجيهات. مرحبا بك أختي. أعرف أنك خبير في المجالات، لهذا لدي سؤال: كيف الحصول على الإنترنت مجانا؟ نعم، هناك طرق، أنا أتحدث عن المغرب فقط، هناك طرق للحصول على الإنترنت مجانا، ولكن للأسف لا أستطيع أن أتطرق لهذا الموضوع لأنها ممنوعة. وبالدارجة كاينين البركاكة وكاينين الممثلين ديال اتصالات المغرب la page، وكاينين الممثلين ديال اتصالات المغرب انوي، وكاينين ديال الانوي la page، وكاينين الممثلين ديال ميديتيل la page. ماشي كنهضر ولكن هادشي بصح، فما نقدرش نهضر على هاد المواضيع لان ما يقدروا يرفعوا شي شكوى ولا شي هذا، والشكوى لا. انا واختي انا اصبحت متزوج ورب عائلة ولا اريد ان افني عمري في السجون، كما ولن ما غاديش تبغي لي نمشي للسجن طبعا. فهذا الموضوع ما يمكنش نطرحه او ما يمكنش شي واحد يطرحه بوجهه، ولا تيطرحوا شي واحد بوجهه راه غير باقي ما طرحوا فيه، لانه نهار يطرحوا عليه ما غاديش يرحموه، وسيمضي بقية ايامه ياكل العدسة ويفرش الارض، ياكل العدسة ويفرش الارض. اذا نمر كيف اقوم بتغطيه لوغو في الفيديوهات؟ تستخدمين برنامج كامتازيا، برنامج كامتازيا، ما عرفتش شكون اللي كيدق عليا، ما عرفتش بغاو عندي هاد الناس، انا كندير ال live وهاد الناس ما بغاوش يعطوني ديس. اذا كنا غادي نمشيو دابا وغادي نمشيو للشرجم ونشوفوا شكون اللي كيدق. يلا نسمعوا شكون. كذا نقولوا شكون، نطلبوا بشوية باش ما يشوفناش شي حد، نقدروا ما نكونوش بغينا نتلاقاو به. اذا البراج كيلعبوا في الدار، باب الدار كما كاينه طبعا، البراج كيلعبوا في باب الدار، حنا ما نقدروش نهضروا معاهم. السبب هو ان والديهم خاسرين، وملي تيكونوا والديهم خاسرين فإلا هضرتي مع شي ولد فاليوم غادي تبيت في المستشفى، ونحن في غنى على ذلك ما دام انه بقي على الزواج فقط بعض الايام. اذا نمر على او الى السؤال الاخر. سعد شكون؟ اذا انتظروا، لا يعرف من يدق. إذن كان هذا أبيم الذي يستفسر، ونمر إلى الإجابة على السؤال الآخر. أنا راه live، أنا راه live.